احلى سلام من أم لالا Kitchen. اليوم كوزينة ام لالا جبت لكم une recette تاع roulé بزوج تاع les viandes، يجي شباب، يجي فيه deux couleurs، ويجي داخل مفرمج، ويجي طري ما يجيش يابس، ويجي juteux. درتها مع الزيتون، شوفوا شحال يجيني شباب، وزدت زينته ب les vol-au-vent. يعني طبق لازم نديروه في هذا الشهر الفضيل. Sans tarder، اروحوا معايا نبداو la recette. بسم الله. عندي la viande hachée وال poulet haché، نفس التوابل نديرهم في la viande hachée وال poulet haché، sauf que نزيد مبشور الليمون ونزيد la moutarde في الدجاج. نعرفوا باللي الدجاج يبغي ال citron ويبغي la moutarde. نخلط الكفتة تاعي مع les ingrédients في زوج كفتات تاعي تاع اللحم وتاع الدجاج، نخلطهم مليح مليح. نشمخ le plan de travail تاعي باش يشد لي le papier film، ونمشي مليح مليح. نبدا الاولى ب la viande hachée، نمشيها غاية، ونزيد فوقها ال poulet haché، ونعاون روحي بالماء. كتشوفوا يدي نشمخها بالماء. نجيب le fromage باش يجي لداخل مفرمج وهايل وبنين، ونبدا ن rouler في ال boudin تاعي غير بشويه، ونبدا نشمخ في الكفتة تاعي ونعاود نروليها، ونزيد نفس العملية حتى تشكل لي le boudin تاعي، ونسيي نديره كاع قد قد كيف كيف، نفاصونيه كيما هكا avec papier film. نحزم الحواف تاعه ونسيي نقعد هكا نمشيه باش نحكم la forme شابه تاع le boudin كيما شفتوه في اول فيديو. نجيب papier cuisson كنت شمخته شوية بتاع ما باش يشد لي la forme، ونزيد le papier aluminium باش يقعد لي juteux من الداخل. نجيب le plat à four تاعي، ندير فيه شوية مطابخ باش يجيني tendre، نديره 180 degrés من 35 حتى 40 selon la taille تاع le boudin تاعي ولا le roulé تاعي. هنا راه طابلي، شوفوا شحال يجي juteux وما يجيش ناشف ويجي شباب، وراه طايب لي من برا ومن الداخل، يعني واحد الريحة راها. هنا زدت دهنته بشوية زبدة ودخلته غير شوية الفوق يحمر، وهنايا راني اكومبانيته بشوية زيتون و les carottes. شوفوا les deux couleurs، وتجي هذيك la forme spirale، c'est très très joli. يعني plat يحمر الوجه ويبان واعر، بصح هو très très facile. زدت زينته ب des vol-au-vent، عمرتهم des champignons وشوية crème fraîche، بصح انا درت la sauce béchamel. J'espère تكون عجبتكم la recette تاع اليوم، وسلام.